السلام عليكم ابو جود. سعدان. شلونك حبيبي؟ حبيب روحي. هذا اخوي. منو هذا اني؟ شلون هو قال سعدون كاش قال رعد غير قال سعدون. قلب عليك. شلونك حبيبي زين؟ قول سؤال رياضي. الهواء. انا على الهواء بالجو، رمضان مبارك عليك وعلى العائلة الكريمة. علينا وعليك يا حبيب قلبي. السؤال يقولوا لي منو اول منتخب فاز بكاس العالم؟ انا ما عرفته، قلت لهم راح اخابر حمزة. شو اسمه؟ هذا الطش هسه شو اسمه؟ اعطيه الاجابات الخيارات. بس لا ملعب الرويشد. لا اي. بريسان. والله اي ابو ريسان. بريسان يا مطعم. الف تحية لملعب الرويشد من خلال برنامجنا. والله اورغواي اسمهم ذولي؟ الاوروغواي لو لا، لا، البرازيل، أبو ريسان المانيا، أخذ الارجنتين. قول عليهم كله. منو؟ يقول بريسان قول كله على الارجنتين. قول له البرازيل لو الارجنتين لو البرازيل لو ألمانيا، الارجنتين لو المانيا لو الاوروغواي. البرازيل. البرازيل خاف السمن. يا برازيل يا برازيل برازيل تمن ومرق ما ماخذين محرم. متاكد؟ قول له متاكد من الاجابة البرازيل؟ يقول منتخب الرشيد اخذ. قول له متاكد من الاجابة؟ الف تحية لمنتخب الرشيد من خلال برنامجنا. لا حمزة ما يعرفهم كاس العالم، احنا ما صايرين. هاي تسولف لي هسه ست ايمان تقول لي ما نعرف، لازم اخابر واحد رياضي ميت. معلومات يا معلومات. راح اخابر واحد عامة. ميت. راح اخابر واحد ميت. خوي هسه دق على واحد ميت. okay. زين يلا حبيبي سالم. حبيبي. سالم خويا، هلا هلا ابو جود العزيز.